السلام عليكم الاخوان، معكم السيمي كريبتو. فيديو جديد. فيديو ديال اليوم الاخوان غنديرو خفيف ظريف. صراحة كنت باغي نديرو في الصباح، ولكن ما كفاش الوقت، زائد انه ما كانش شي حاجة اللي نقدر نهضر عليها على كورورو. كنت غندير واحد ال game الاخرى ونشرحها، ولكن كورورو لاحوا جوج ديال البوستات في تويتر تيشرحوا فيهم شي حوايج، ومنها واحد ال post تيشرحوا فيه وواحد ال post فيه واحد ال giveaway. Donc الاخوان نحاول انني نشرحهم بجوج. وكذلك كاين واحد الاشخاص تيسولونا على ال airdrop فوقاش غيكون وفوقاش زعما غادي يسالي، donc كنحاولوا نجاوبوا حتى على هذا الجواب هذا الى قدرنا. المهم الاخوان باش ما نطولش عليكم، بغيت نقول لكم شكرا بزاف على 213 subscribe اللي وصلنا ليها في 10 ايام ولا 13 يوم. Donc الحمد لله شي حاجة اللي كتفرح. صراحة حاليا نقدر نطمع شي شوية ونقول ما كرهناش واحد 400 subscribe هذا الشهر، علاش لا؟ كلشي بامكانكم انكم تعاونوني فيه هو بواحد like وبواحد ال commentaire زوين، وبارطاجيو الفيديو مع الاخوان باش يوصل لهم الجديد كامل. وهذا الشيء اللي غيخلينا نزيدو القدام ونزيدو اننا نخدمو ونزيدو نلقاو les airdrops ولا les play to earn يكونوا زوينين بحال هكا. المهم الاخوان باش ما نتعطلش عليكم ندخلوا في ال game. ال game اللي لاحو ولا ال post اللي لاحو هما هادو. اول post هو هذا اللي نقدروا نهضروا عليه حاليا باش ندوزوه، حيت هو خفيف ظريف وساهل بزاف. Donc الاخوان شنو هو هذا ال airdrop؟ غنجي لهنا اخوان، تيليجرام ديالنا هو هذا، كنجلسوا فيه تنشرح فيه الدراري اللي كاين. كيكون شي حاجة ب l'anglais تلحق الدراري بالعربية باش يكونوا فاهمين، واي post تلاح ولا شي حاجة من غير كورورو غتلوحها ليهم. المهم الاخوان رونين لاحوا واحد ال post مع كورورو وفيه انهم تيحتفلوا بانطلاق ديال Open Ronin. Donc نقراو هادشي اللي لاحو. العصر الذهبي لرونين يبدا الان احتفالا باطلاق Open Ronin. سيتمكن كل من ينضم الى ويلتس خلال هذا الاسبوع من اللعب بشخصية جين، تميمه جديدة للرونين. Donc داروا واحد التميمه جديدة للرونين وكلشي يقدر يلعب بها، يعني الناس الجداد اللي غيدخلوا ولا الناس القدام غيلعبوا بها، اللي هو هذا اللي مستوحاة من الرونين اصلا. Donc هذا التميمه اللي غيلعبوا بها، زائد انه مي غتلعب به داروا لك واحد الحاجة اللي هي giveaway انك تشارك فيه، اللي هو giveaway شارك في افضل لقطات الشاشة للشخصية جين داخل اللعبة باستخدام هاشتاغ Open Ronin، وقم بعمل mention لكورورو ويلتس للدخول في السحب على 10 وحوش من الجيل الثاني. Donc الاخوان هما شنو مطالبين منك؟ دير واحد screenshot ودير تبارطاجيه لهم اما في الكومونتيرات كما غنشوفوا مثلا بحال هكا، تبارطاجي بحال هكا، دير واحد ال screen وتلوحو ودير مثلا. ضروري الاخوان ما ديروش بحال هذا مثلا وما ديروش بحال هذا، ديروا بحال هكا، ديروا هاشتاغ Open Ronin وغديروا حداه طاغيو كورورو ويلز صافي، وغديروا اللي تزقو بحال هكا ولا اللي بغيتي صافي وغتلوحها. حاول، هما قالوا هنايا على ما اظن قالوا غديروا تشيكيو باش نتاكدوا، دير post، يعني تبوستيو هاد الدراري ماشي بحال هادو، غديروا post في ال profil ديالكم ولا ديروهم بجوج على حسب، حيت هما ما قالوش هنايا واش غدير reply ولا غدير post عادي ديالك في ال profil. Donc انت ديروا بال reply، يعني ديروا في التعليق ديالهم وديروا حتى في ال profil ديالك وصافي. هادشي اللي كاين. هما اصلا ما عندهمش غرض في التصويره قد ما عندهم غرض انك دير هاشتاغ Open Ronin ودير tag ديال كورورو ويلز. Donc هادي الاخوان واضحة وباينه. زائد انني باش نوصلوا l'étape ديال ال airdrop فوقاش غيكون الاخوان ال airdrop، هانتوما غتسمعوا لديك حتى 19 فبراير هو التاريخ الذي يمثل نهاية الحدث كورورو ويلز alpha. Donc الاخوان الحدث ولا ال airdrop غيتسالى في 19 فبراير. المهم هادشي اللي كاين في هذا ال post هذا، يعني داكشي اللي بقى، يعني داكشي اللي كاع ما عندنا به غرض، اللي كان عندنا غرض به هو ان في 19 فبراير غادي يكون ال airdrop غيسالي. هذا ما كان في هذه اللعيبة هذه. حاولوا انكم تشاركوا، خصوصا انكم ما خاسرين والو، غير غتلوحوا واحد screenshot بحال هكا، غديروا مثلا let's go ولا شي كلمة من عندكم، وغديروا هاشتاغ Open Ronin و tag ديال كورورو ويلز، شي حاجة اللي ساهله صراحة ما تاخذش منكم الوقت. غنمشيو للحاجة الاخرى اللي هي رجعوا لهنا، اللي هي هذا ال post هذا تيهضروا عليه. Donc هذا ال post هذا كذلك حتى هو ترجمناه عليه. تنقول لكم الاخوان حاولوا انكم تدخلوا باش يبقى عندكم كلشي. احنا غنقراو المهام اللي كاينين في هذا ال airdrop هذا. المهم الاخوان دليل المشاركة في ال airdrop موجود في ال post الجاي اللي هو هذا الثاني. المهم غنشرحوا واحد بواحد و باش الاخوان كاملين يفهموا كل حاجة شنو هي قيمتها. قال لك الى جانب. اكمال المهمات والاهداف التي غتكون في المهام اليومية من اكبر المصادر باش تجمع تذاكر الكاتشا. تذاكر الكاتشا كما هضرنا هما ال tickets اللي كنسبينيو بهم باش كيعطيونا البيض. donc قال لك يمكنك التلقي المهام اليومية في تويب المهام، ولكن رد بالك المهام اليومية كتنتهي 24 ساعه، فحاول تكملها قبل ما تفوتك. donc هي هذه المهام اللي تيهضروا عليها، انك كل نهار تدخل تكملها. بحال دابا الا شفتو هنايا، كتكمل 4 تاخذ فيهم 3 ticket، واحد فيها تاخذ البيضه. donc ممكن انك تاخذ البيضة mythique، ممكن انا على حسب هما شنو دايرين. donc اليوم داروا mythique، يعني شي حاجة اللي مزيانه، وغنشرح لكم واش غتاخذوها ك airdrop ولا غتاخذوها ك monster غتلعبوا به في ال game وصافي. المهم نكملوا. البيض الكنز، المهم البيض هو معادل ديال نقاط ال airdrop في كورورو. donc الاخوان البيض كما قلنا هو عنده قيمة تنقيطيه، يعني هو point نقطه، يعني النقاط ديالك غتاخذهم في ال airdrop من البيض، ولا على حسب الدراري اللي دايرين VIP غيكون على حسب token ولا على حسب NFT ولا على حسب stickers. donc حنايا اللي free غيكون على حسب ان كل بيضة مثلا عندها واحد النسبة ديال النقاط هو اللي غناخذو حنايا. قال لك في هذه الحالة تقدر تحصل 5 انواع من البيض عبارة تذاكر غاتشا، تقدر تاخذ البرونزي ولا الفضي ولا الذهبي ولا الياقوتي ولا ال ruby. donc كيهضروا هنايا على le common، uncommon، epic، rare، ال mythic، legendary. donc هادو هما البيض اللي كيهضروا عليهم. وقال لك كل ما كان البيض نادر كل ما كان الحصول عليه اصعب. donc كما غنشوفوا في التصويره هذه، كما كتشوفوا معايا في التصويره الاخوان، غتلاحظوا انه كاين بزاف ديال البيض اللي كيهضروا عليه هما هادو. كاين ال common، كاين uncommon، كاين على ما اظن هذا ال epic واقيلا ولا ال rare واقيلا. المهم وكاين هنايا ال mythique. donc الاخوان كل ما طلعتي كل ما كان مثلا هذا البيض نادر وعنده قيمة، باش تكونوا فاهمين على ما تيهضروا، ما تيهضروش على هادو، فهمتوا؟ هادو ديال ال airdrop، هادو ديال ال game. المهم نكملوا الاخوان. ترتيب القائمة احسن لاعبين في اللوحة ترتيب بيض الكنز غادي نعلنوا على العدد ديالهم قريبا، غادي يتنافسوا على 7 المليون كورو مقسمة بينهم. donc الاخوان هذه ممكن ان بزاف ديال الناس كانوا مش عارفينها، هو انه واخا تتلعب راه في البيض كاين واحد بحال giveaway انه غتقسم عليهم 7 المليون على حساب الترتيب ديالهم في البيض، يعني على حسب شحال ديال البيض عندك غادي تاخذ واحد ال airdrop فيه 7 المليون غتقسم بيناتكم. قال لك الترتيب الثانوي حتى اللاعبين اللي ما وصلوش للمركز الاولى ولكن كيستاهلوا غادي يكونوا عندهم فرصة يفوزوا بجائزة من 3 المليون اللي غادي يتوزع بين عدد كبير من المشاركين اللي جاوا مباشرة بعد الفائزين في الترتيب العلوي. غادي نعلنوا على عدد الفائزين قبل نهاية الحدث. donc الاخوان كما شفتوا هادشي اللي قالوا هو انه صحاب 7 المليون غيكونوا شوية متريهاردين، شوية غيكونوا واعرين. donc قدروا حنا مثلا ما نوصلوش ليهم اللي مثلا داخل ال free، ولكن ما نساوش الدراري هادوما حتى هما قالوا باللي غادي يتعاملوا معنا ومثلا غيعطونا 3 المليون وغيقسموها بيناتنا. donc حتى الاخوان مثلا اللي ما شاركوش بزاف ولا مثلا ما قدروش انهم يكون تا هو عندهم VIP ticket غيقدروا انهم يربحوا من داك 3 المليون. غير هو كاين الفرق ديال انه الاخرين داو 7 المليون مقسمة بيناتهم، ولكن الدراري اللي مثلا ما كانش عندهم البيض بزاف غتقسم بيناتهم 3 المليون وصافي. المهم الاخوان هذه ضرورية وقليل اللي كان عارفها والحمد لله دابا راه عرفتوها. قال لك ماشي ناس الترتيب ال ranch، الترتيب ديال البيض الكنز ديال كورورو ranch كيبقى منفصل على الترتيب arrival، والجوائز ديالو غادي يتم توزيعها قريبا من بعد اطلاق كورورو Wilds. donc الاخوان غتقولوا لي علاش تيهضر هنايا؟ هنا اخوان تيهضر على كورورو ranch هي اللي كانت في تيليجرام، وقليل اللي كان عارف هاد القضية ديال انه كانت واحد البيضات، كان واحد ال game ديالهم في وسط تيليجرام اللي غنحاول دابا نوريها لكم، صبروا معايا دقيقة. الكورورو ranch الاخوان هي هذه كما كتشوفوا، كان واحد ال bot ديالهم كان باقي هما اللي تيخدموا به، ما كانش عندهم site. كان هذا هو ال concept ديالو كما غتشوفوا حاليا معايا. هادشي اللي كان فيه كتبقى تلعبي بحال هكا في وسط ال bot. Donc normalement بزاف منا الاخوان الا كان شاف بحال هكا وشاف ال game بحال هكا كانت في ال bot تيليجرام، راه قليل اللي كان عيدخل عليها صراحه. الا لاحظتوا حتى هنايا غيبان لكم انه حتى الجوائز اللي كانوا كيعطيو راه ماشي شي جوائز عاديه، راه حتى صحاب VIP حاليا وما تياخذوش بحال هكا. كما كتشوفوا كاين ticket silver، كاين 50,000 ديال داك ال token، كما كتشوفوا ها هي 50,000 ديال داك ال token عاطينها هما في ال bot. لذلك الاخوان الحاجة اللي كتكون باقا يعني ما معروفاش وباقا فيها البيطه تيكونوا بحال هكا تيخلصوا صراحة مزيان. Donc ما تستهنوش مثلا بشي حاجة اللي تشوفوها يلا بيطه تقولوا لا ما فيهاش، راه كانت 50,000 ممكن انك تربحها. مع العلم انه دابا الا جينا تشيكينا شحال تقدر تربح في ال VIP، يلا 500 درهم، وهذه الاخوان هي ال token ديالهم باش تكونوا عارفين. Donc تخيل معايا من انك كنتي غتربح 50,000 دابا تقدر تربح 500، وزائد انك مخلص فيها الفلوس في ال VIP. Donc كاين فرق كبير الاخوان فيها. المهم شرحنا هذاك هما اللي وريتكم دابا هو الترتيب ديال ال range. Donc هادو غيكونوا بوحدهم الناس اللي خدمت في التليجرام هدايا في ال bot ديالهم غيكون كيفاش غتفرق البيض ديالهم وكيفاش غادي يكون تحسب ديال الترتيب ديالهم، غادي يكون مفارق على الترتيب اللي كاين فيه حنا. قال لك المكافآت ال VIP، جوائز VIP pass و VIP ticket جاية من ميزانية مختلفة تماما على جوائز play to earn airdrop، يعني ما كاينش خطر ديال التقليل في قيمة الجوائز اللي غادي تجيبها من play to earn. المكافاة ديال VIP وال play to earn كيتحسبوا بوحدهم وكل واحد فيهم عنده مكافأة خاصة. Donc صحاب VIP على ال VIP غياخدوا حاجة، وفي play to earn غياخدوا حاجة. Donc حاجة باينة هما اللي غيكون عندهم حصة الاسد. المهم الاخوان هادشي ما كاين في هاد الشرح. كما قلت لكم حاولوا انكم تدخلوا تكملوا هاد اللعيبة هادي، ضروري تدخلوا ليها حيت تيعطيكم واحد ال Matic وتقدروا تلعبوا به. اما في الناحية ديال هاد ال Matic واش غادي تاخذوا ال airdrop، ما يمكنش تاخذوا في حاله ما وحده اللي تقدر تاخذوا هو مثلا الا جينا كما شفتوا انا عطاوني ها هي ال Matic، كنجي كندير ليها هنا مثلا لو افترضنا انه كانت عندي شي بيضة اخرى ديال ال Matic وخرج لي مثلا فيها وحش، وعاود جيت فتحت بيضة اخرى وخرج لي نفس الوحش، ملي كيخرج لي نفس الوحش هاد البيضة هادي كترجع ليا بيضة محسوبة على airdrop، فهمتوا؟ Donc الحاجة الوحيدة اللي قدرت ترجع لك هاد ال Matic داخل في التنقيط ال airdrop هو يكون عندك شي Matic اخر، شي وحش فتحتيه ولعبتي به وعاود فتحتيه بيضة الاخرى وجاتك نفس الوحش، كيرجعوا لك داك الوحش الاخر ال airdrop وما تيتعاودلكش نفس الوحش، يعني ما تيجيوكش جوج الوحوش وبقى تلعب بهم بجوج، يعني نفس الشخصية. Donc هذه هي الحاجة الوحيدة اللي تقدر مثلا تخليك انك في ال airdrop يصدق لك مثلا واحد ال Matic. Donc الاخوان هادشي ما كاين في هاد الفيديو، حاولت انني نشرح ال maximum بزربه. صراحة كاين بزاف ما يدار في ال game، كل مرة تيجيو حاجات جداد، غنحاولوا ان شاء الله نشرحوا بزاف ديال الحوايج من بعد. المهم هادشي اللي كاين في هاد الفيديو هدايا. نتلاقاو في فيديو جديد الاخوان ان شاء الله. الفيديو الجاي غيكون دابا شوية مورا هذا اللي غنشرح فيه ال phishing. لاحوا واحد اللعيبة جديدة اللي هي هذه، وريها لكم دغيا، هي هذه الاخوان. لاحوا les wallets ديال الناس اللي غياخذوا واحد ال founder pass اللي تا هو غنشرحو دابا شوية. المهم هادشي اللي كان في الفيديو اخوان، نتلاقاو في فيديو جديد. ما تنساوش واحد like، واحد ال commentaire و subscribe الا قدرتي. كان معكم السيمي و peace.